السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا التتمه الكور ديالنا جينيتيك بالنسبه لاس في اي اس 4. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الانواع ديال الانقسامات اللي اللي هما عندنا الميتوز الميوز، وغنشوفوا المراحل اللي كيميز كل انقسام والاختلاف اللي كيجمع بيناتهم. دونك عندنا هنا لا ميتوز هو الديفيزيون لولي الى ديفيزيون سيلولير. شنو هو الميتوز؟ Il forme deux cellules fils au patrimoine génétique identique à celui de la cellule mère. بالنسبة للميتوز هو واحد انقسام غير مباشر اللي كيخلي الخلية السيلول مير انها تنقسم وتعطينا دو سيلول فيل اللي كتحافظنا على الباتريموان جينيتيك ديالها كيبقى ايدونتيك ما بين المير اي دو سيلول فيل. يعني ان ديك الكونتيتي ديال دي ان اللي كتكون في لي سيلول مير ملي كيوقع لنا الانقسام الميتوز كتبقى نفسها في لي سيلول فيل. يعني كيكون عندنا دوزين كتبقى لنا دوزين، ما كديرناش الاختزال او لا كتقسم لنا على جوج او لا كتزيد في الكونتيتي ديال دي ان. دونك بالنسبه للميتوز هو واحد الانقسام كيتميزنا باربعه المراحل، وقلنا كيجي مور المرحله ديال الانترفاز وبالضبط مور جي2. اذا بالنسبه للمرحله الاولى عندنا البروفاز كيكون فيها الكوندنساسيون دو لا كروموزوم اي ديسباريسيون دو نيكليول اي فراغمونطاسيون دو لا ممبران نيكلييك فيزو ميتوتيك. بالنسبه لهنا لهاد الفاز هادي كيوقعنا فيها الكوندنساسيون دو كروموزوم. حنا في السيلول مير مثلا باغ اكزومبل بحال الصوره هادي كتكون عندنا السيلول مير كيكون فيها الكروموزوم كيكون مشبك يعني ما واضحش. اول حاجه كتوقع في البروفاز هي الكوندنساسيون ديال الكروموزوم. ديك لي كروموزوم كيبدا كيتلوى حتى كيبان واضح الكروموزوم ديالنا كيتبان على شكل جوج لي كروموزوم. دونك ملي كتوقع لنا الكوندنساسيون ديال الكروموزوم كتجي كيوقع لنا ديسباريسيون دو نيكليول اي فراغمونطاسيون دو لا ممبران نيكلييك. بالنسبه للممبران ديال النوايو كيبدا كيتلاشى حتى هو غادي يتحيد، يعني غيبقى الميتوز غير في السيتوبلازم. اي ملي كيوقع لنا الفراغمونطاسيون دو لا ممبران نيكلييك كتجينا فيزو ميتوتيك. فيزو ميتوتيك هما عباره عن نجيمات واللي هما ديك مغزى الانقسام اللي كيجيونا في الاقطاب الخليه، واللي الدور ديالهم هما ملي كيتحيدنا الممبران نيكلييك كيلتصقوا لنا في لي كروموزوم في السنترومير وكيوقع لنا الانقسام، وباقي عاد نشوفهم في المراحل اللي ماجا. اذا هذه هي البروفاز قلنا كيوقع لنا فيها هادو المراحل ديالها. كيمشينا الممبران نيكليير كيجيونا هذا الفيزوميتوتيك اي الكوندنساسيون دي كروموزوم. بالنسبه للمرحله الثانيه عندنا ميتافاز. الميتافاز شنو كيوقع فيها؟ لي كروموزوم سو بلاسون سور لو بلان ايكواتوريال دو لا سيلول. Les centrioles se placent au pôle cellulaire et le fuseau de division se forme. Les microtubules se lient au centromère. بالنسبة للميتافاز اللي هي هذه عندنا مرسومة هنا كيتشكلنا واحد ديك لي كروموزوم ديالنا. لي كروموزوم se placent sur le plan équatorial de la cellule كيجيو كيتستفوا لنا على الخط الاستوائي الخليه. اللي مثلا هيدا لي كروموزوم اللي عندنا كامله كيجيونا الخط الاستوائي الخليه كيتستفوا لنا في خط مستقيم. اي كذلك كيتم المغزى الانقسام او لا ديك الخيوط اللي كتنقسم لنا ديك لي كروموزوم كتمشي كتنتشر للسنترومير د هاد لي كروموزوم هادو وكتثبت عليهم. إذا هذه هي المرحلة ديال الميتافاز. قلنا كيتم لي كروموزوم سو بلاسون سور لو بلان ايكواتوريال دو لا سيلول et les centrioles se plaçant au pôle cellulaire et fusion de division se forme. المرحلة الثالثة اللي هي الانافاز. الانافاز شنو كيوقع فيها؟ séparation des chromatides sur les microtubules entraînant les chromosomes à une chromatide vers les pôles cellulaires. بالنسبة للانافاز اللي هي هذه عندنا مرسومة هنا كيحدثنا فيها ان هاد لي كروموزوم كيتسيباراو عبر هاد الاقطاب هادو هاد مغزى الانقسام
كيجورنا ديك لي كروماتيد من السونترومير ديالو باش كيفرقنا الكروموزوم، وكل كروموزوم كيتفرق كيعطينا دو كروماتيد، وكيجور كل واحد فيهم القطب ديال الخليه النص كيطلع لنا الفوق والنص كيعاودنا لتحت. اذا بالنسبه للانافاز قلنا كيوقع لنا فيها سيباراسيون دو كروموزوم سوغ، هنا كيتسيبارا اي لي ميكرو تيبيل اونترينون لي كروموزوم اين كروماتيد كيفرقوا لنا كل كروموزوم. هنا كيكون عندنا كروموزوم على شكل دو كروماتيد ملصقين، هنا كيفرقهم كيرجع لنا كروماتيد هنا كروماتيد الاخر، اي كيحولهم فيغ لي بول سيلولير، كيوجههم فيغ لي بول سيلولير. هذه هي المرحله الانافاز وهادشي اللي كيوقع فيها. ودابا المرحله الرابعه اللي هي التيلوفاز. بالنسبه للتيلوفاز عندنا لي كروموزوم سو ديكوندونسون l'enveloppe nucléaire se reformer. La télophase se termine par la cytodiérèse, division de cytoplasme de cellules. بالنسبة للتيلوفاز هي المرحلة الأخيرة، يعني شنو غادي يوقع؟ ديكشي اللي مشى في اللولي غادي يرجع. هنا ها هي عندنا مرسومة لنا التيلوفاز كيحدثنا ديك لي كروموزوم كيتحولوا لنا دو سيلول فيل، هنا كيتبان كتحول دو سيلول فيل. هنا الممبران نيوكليير الغشاء النووي كيرجع لنا كيتشكل من جديد. اي هذا هنا عندنا دائرة الاختناق. هنا بالنسبة لي سيلول انيمال ديك لي سيلول مير كيفاش غادي نعزلوها لدي سيلول فيل كتمنا واحد دائرة الاختناق باش كتعطينا دو سيلول فيل. اي دي كوندونساسيون في الاولى وقعت لنا كوندونساسيون باش عطاتنا لي كروموزوم واضحين، دابا كيوقع لنا دي كوندونساسيون كترجع ديك لي كروموزوم مشبكين. دونك هذه هي المرحله دي التيلوفاز. قلنا لي كروموزوم سو دي كوندونسي يعني كيرجع مشبك، اي لونفولوب نيكليير سو ريفورمي، لونفولوب ديال النوايو كيعاود يتشكلنا. La télophase se termine par la cytodiester. التيلوفاز باش كيتسالى بظاهرة الاختناق اللي هي هادي باش كتفصلنا ديك السيلول مير دو سيلول فيل. يعني هنا كطينا دو سيلول فيل وكنلاحظوا هنا عندنا دوزين، يعني الكونتيتي الاد دي ان اللي كان عندنا في اللولي كتبقى لنا نفس الكونتيتي الاد دي ان في دو سيلول فيل. هنا بالنسبة للميتوس كيعطينا غير دو سيلول فيل. وغادي نشوفوا دابا ان شاء الله بالنسبه للميوز وباش كيتميز وشني النتيجه ديالو شحال كيعطينا دو سيلول. وبالنسبه للتيب ديال الانقسام الثاني واللي هو لاميوز، قلنا لاميوز الى ريبرودكسيون سكسيي. علاش هنا ربطنا يعني لاميوز بالريبرودكسيون سكسيي؟ حيت هو عنده علاقه بلي سيلول سكسيال كيتمنا غير على لي سيلول سكسيال بالنسبه للبارونتال او الماتيرنيل. بالنسبه لانقسام الميتوز هو انقسام دو لا سيلول، عنده علاقه بتوت لي سيلول، يعني ما كيتميزناش في واحد لي سيلول بوحدها. مي الميوز كيكون عنده علاقه بلي سيلول سكسيال سواء الماتيرنيل او لا الباترنيل. دونك هادو هما المميزات ديالو باش كيتميز هذا الانقسام هذا عن الانقسام الاخر. اذا هنا عندنا لا ميوز اي à l'origine de la genèse des cellules sexuelles appelées gamètes. يعني هنا قلنا الميوز لوريجين ديالو هو دي سيلول سكسيال اللي كنسميوهم غاميت، سواء غاميت مال او غاميت فوميل، يعني ما عندوش علاقه بلي سيلول اخرين. دونك le mécanisme de méiose. Le mécanisme de méiose induit la formation de la cellule haploïde in possédant une seule copie de chaque chromosome. بالنسبة للميكانيزم ديال الميوز كيكون عندنا هو لا فورماسيون دو لا سيلول هابلويد، كينتجنا لي سيلول هابلويد يعني ان، العكس ديال الميتوز كينتجنا لي سيلول ديبلويد دوزين. هنا لا، هنا الميوز كيفورمي لنا اندويت لا فورماسيون دو لا سيلول ديبلويد ان، يعني في اي سيلول كتكون عندنا ان كروموزوم possédant une seule copie de chaque chromosome.
يعني كيكون عندنا واحد الكوبي تشاك كروموزوم لي سيلول مير. إذا la myose est une étape essentielle du processus de gamétogénèse conduisant à la production de spermatozoïdes chez le mâle et d'ovocytes chez la femelle. هنا قلنا الميتوز هو واحد الايتاب، واحد المرحله اللي اساسيه في دو بروسيسي دو غاميتوجينيز، فإنتاج الأمشاج. هو عنده دور مهم في إنتاج الأمشاج، وهو اللي كينتجنا الأمشاج بالنسبة للمال أو لا من الفوميل. conduisant à la production de spermatozoïdes chez les mâles، بالنسبة للمال كينتجنا سبرماتوزويد، اي بالنسبة للفوميل كينتجنا أوفوسيت. دونك عليها قلنا الميتوز عنده علاقة غير بلي سيليل سكسييل، هو اللي كينتجنا لي غاميت بالنسبة للمال أو لا للفوميل. عنده دو ديفيزيون. لا بروميير فاز appelée ميوز 1 réductionnel أو لا ميوز réductionnel permettre la ségrégation des deux chromosomes homologues parental et maternel. بالنسبة للفاز الأولى في الميوز كيتكون من دو فاز. عندنا الميوز 1 كيتم في الديفيزيونات ديالو، اي الميوز 2 كيتم في المراحل ديالو. بالنسبة للفاز 1 عندنا اولا كنسميوها ميوز ريدكسيونيل اللي كيتم فيها السيغريغاسيون، كتسمح لنا بالسيغريغاسيون دو كروموزوم اومولوج. ديك لي كروموزوم اللي كيكون عندنا في لي سيليل مير كيتم السيبيراسيون ديالها لدو كروموزوم اومولوج سوا بارونتال او لا ماتيرنيل. كتشكلنا دو سيليل، عندنا دو ان كتعطينا دو زين. ما كيتمش العزل او الفصل ديال الكروموزوم، كيبقاو متلاصقين مع بعضهم، مي النص كيمشي اتجاه والنص كيمشي اتجاه اخر. هذا البروميير فاز اللي هي ريدكسيونيل. اي لا سيغريغاسيون دي كروموزوم سور دون شاك سيليل فيل et compte à elle appelée myose 2 ou myose équatorielle أو لا équationnelle. بالنسبة للفاز الثانية واللي كنسميوها الميوز 2 أو لا الميوز équationnelle كيتم فيها السيباراسيون دي كروموزوم سور شاك سيليل فيل، يعني كيتم السيباراسيون دي كروموزوم باغ سونترومير، كيتم العزل ديالهم وكنديروهم في كل شاك سيليل فيل. وهنا في الريزلتا ديالو كيعطينا 4 سيليل، يعني 4 سيليل فيل، ما كيعطيناش 2 سيليل بحال الميوز بحال الميتوز باردون، مي كيعطينا 4 سيليل. هنا كيكون عندنا لا بروميير ديفيزيون واللي هو الريدكسيونيل برودوي 2 سيليل فيل ديبلويد، يعني في الفاز الاولى في الميوز ريدكسيونيل في البروميير ديفيزيون كيعطينا 2 سيليل دي بلويد كيكون باقي فيهم دو زين، يعني ديك لي كروموزوم اللي انقسموا لنا ما تمش الفصل ديالهم، تم غير العزل ديالهم. كيكون عندنا دو زين، يعني كيبقى عندنا 46 كروموزوم. لا دوزيام ديفيزيون برودوي ان توتال دو 4 سيليل فيل هابلويد، يعني الدوزيام ديفيزيون اللي هو الميوز ايكواسيونيل كيعطينا التوتال ديالو 4 سيليل فيل، كيعطينا هنا 4 سيليل فيل. علاش؟ حيت هنا عندنا بروميير ديفيزيون كيعطينا 2 سيليل فيل، ديك 2 سيليل كل وحده كتعطينا جوج، البروميير سيليل كتعطينا 2 اي الاخرى كتعطينا 2، مي كيكونوا هابلويد يعني فيهم ان. حيت في الدوزيام ديفيزيون لي سيليل اللي كنحصلوا عليهم كيكون فيهم 2 زين، ملي كيتم الانقسام الثاني ديك 2 زين كنقسم لنا، قلنا ديك الكروموزوم سور كينفصلوا على بعضهم باش كترجع لنا هنا ان وهنا ان يعني 4 سيليل. La myose permet d'obtenir 4 cellules haploïdes à partir d'une cellule diploïde. إذا هنا كنقولوا أن الميوز كيعطينا 4 سيليل فيل، يعني كيعطينا 4 دي سيليل هابلويد فيهم غير ان كروموزوم، انطلاقا من واحد السيليل ميغ اللي كتكون فيها 2 كروموزوم. وهنا كنلاحظوا الاختلاف ما بين الميوز والميتوز. الميتوز كينطلقنا من لي سيليل ميغ 2 كيعطينا غير 2 سيليل، مي كتبقى لنا ديبلويد كيبقى فيها 2 زين. مي الميوز كيعطينا 4 سيليل هابلويد، مي كيكون فيها ان انطلاقا من واحد السيليل ميغ فيها 2 زين.
وكذلك الاختلاف الثاني اللي قلنا انه الميوز كيكون عنده علاقه بلي سيلول سكسيل، يا اما كيدير لنا الديفيزيون للغاميتو المال كيعطينا سبرماتوزويد، او الفوميل كيعطينا اوفوسيت. اذا هادو هما المميزات ديال الميوز و الميتوز شفناها في البارتي اللي دازت. وبامكانكم دابا يعني ديروا المقارنه بيناتهم، ولا تشدوا ورقه وستيلو وديروا الكومباريزون ما بين الميوز والميتوز. وكنتمنى نكون فيتكم دابا بهادشي هذا. وإلا ما كانت شي حاجه مفهومه ولا كاين شي غموض شي حاجه بامكانكم نزلوها في لي كومونتير. والله يوفق الجميع، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي في التتمه ديال الكور ديالنا. والله يعاون، وما نساوش ديروا جيم وابوني القناه.